وصلنا على المول. جمعتكم مباركة. ويلا نمشي. يلا. وانا كمان كثير انا حابة. يلا اطلعي. ان شاء الله تكون مبسوطين معنا اليوم وناخذكم مشوار حلو. هلا هون ميلا قررت انها تلعب باللعبة. انا بدي لا بس انا انا خسرت ميرا. سيلا خسرت. هلا بالاسانسير. يلا. Second وهلا نحن بالاسانسير طالعين على الالعاب. يلا امشوا معنا. وهلا وصلنا على الالعاب. هلا طلعوا الاولاد وميرا ما رضيت تطلع طبعا لانه ميلا اكبر من هيك. قالت لي هدول العاب اطفال ماما. يلا اطلعوا اطلعوا. طبعا هيك اجواء المول اليوم. الله يحفظ كل الاولاد يا رب. ميلا ميلا، واو، سيلا سيلا، يا عيني عليكي. باي سيلا. اي ضربتكم سيلا بالطابات. يلا اطلعوا. شوفوا الحركة. تعالوا تعالوا تعالوا. ماما وانا بدي العب. يلا. يلا سيلا. يا عيني واحلاكم ما شاء الله. يلا ميلا يلا. تعالوا شوفوا كيف ننزل انا وسيلا. لسه ما نزلوا طبعا. هلا مين بده ينزل اول؟ اكتبوا لي انتم مين بده ينزل اول، ميلا ولا سيلا؟ 1 2 3. مين رح ينزل؟ ما حدا نزل. نزلت، نزل بيبي ونزلت بعده ميلا وبعدها سيلا. وللأسف يا ميرا هون الصوت ما كان شغال بالفيديو، فاضطرينا انه ميرا تحكي لنا شو كانت عم تشوف. طبعا هون أنا كنت راكبة بقطار وكتير كتير كتير كنت خايفة. فجأة بتنزل علي حجرة بترجعني لورا، وبرجع يعني كأنها انعادت، وبنزل هون وقف قلبي هون، طلعت خلصتها الحمد لله. يعني كان شعور كتير حلو بس بخوف. يعني مع نفس انبسطتي؟ الوقت. كتير كتير حلوة كتير. ايه الحمد لله ان شاء الله. اجينا انا وميرا نتحلى لبين ما يخلصوا اخواتها لعب. طبعا رح نشتري لهم بس يطلعوا، صح؟ ولا ما نشتري لهم؟ لا حرام، انا بزعل عليهم. خالة لسيلة هدية شغلة من شخصيتها اللي بتحبها. واو حلوة، شو حلوة يا سيلا. ورجينا يا، ورجينا يا. واو شو حلوة شخصية سيلا، كتير حلوة. وعم ياكلوا حلويات وبعدها حتروحوا لحتى نتعشى، صح؟ يلا. كثير طيبة بس حتى نجربوها. يا عيني صحة وهنا. وهلا بعد ما خلصنا لعب ما لقينا ولا طاولة فاضية لحتى ناكل عليها، فقررنا نجيب الساندويش على البيت وناكل بالبيت. صحة وهنا. وهلا البنات رح يقولوا لكم لهون انتهى الفيديو. إذا حبيتونا لا تنسوا like و share و subscribe. Bye bye.